استغفر الله العظيم. الحلوة رايحة وجاية. الزمالك؟ ازيك يا ريس عامل ايه؟ الحمد لله تمام. اخبارك ايه؟ الحمد لله ربنا يخليك. ربنا يخليك. عامل ايه؟ طيب الحمد اخر لله. عملك ان شاء الله. ان شاء الله في فيلم نازل قريب ان شاء الله. باذن الله ينزل ويكسر الدنيا باذن الله. ربنا يخليك. ربنا يكرمك. انا من اشد المعجبين ليك جدا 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 جدا. وجان من جنات السينما المصريه باذن الله. ربنا يخليك يا رب. المستقبل يعني باذن الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اهلا استاذ حسن. اهلا وسهلا. الفرصه العظيمه. الحمد لله تمام. اهلا وسهلا. ازيك؟ الحمد لله تمام. صوت طيب. السلام عليكم. والله وحشنا. والله العظيم وحشنا. بس انا بقول لك بس. طب معلش ممكن تنزلني قدام؟ ليه بس؟ لا لا افتكرت حاجه بس. لا لا ما تخافش ما تخافش. ما عندناش حاجه. الموضوع كبير. انت على طول. بتعمل ايه؟ لا مفيش حاجه، بس انا عايز اعرف انا جاي هنا ليه. كان لازم تتعبني معاك وتطلعنا نجري وكل الافلام دي كلها علشان في الاخر اجيبك هنا. انا عايز اعرف بس انتوا جايبيني هنا ليه اصلا؟ ولا حاجه، عايز اسالك شويه اسئله. طب فكيني وانا اقول لك على كل اللي انت عايزاه. اعتبر ده وعد. طبعا، بس فكيني بس بالحبل والحاجات اللي انتوا عاملينها دي. الطريقه الغريبه بتاعتكم دي. ما علينا، خلينا في اللي انت كنت جاي علشانه اصلا. قول لي بقى يا سيدي، ما تعبتش انت في حياتك؟ مين قال الكلام ده؟ في حد ما تعبش في حياته؟ لا يعني انت النجوميه جات لك على الطبطاب زي ما بيقولوا، من دور صغير في فيلم خيانه مشروعه لدور بطولي في الدالي. لا طبعا يعني الواحد طبعا تعب وكافح كل حاجه. ايوه يعني انت كنت عملت حاجه قبل دول؟ مش قبل دول، ما هو ممكن مش يعني اولا تعبان في حياتي عموما، في كفاحات وفي حاجات كتيره الواحد يعني تعب فيها في حياته. وانت عارفه الواحد بياخد فتره طويله عما يستقر في شغل مثلا معين وكده، وان انا عايز امثل واقول لاهلي واسافر من بلدي واجي القاهره ما اعرفش اي حد في الدنيا. بتشتغل ايه قبل ما تمثل؟ مفيش. من غير لا انا ابويا الله يرحمه كان شغال في المقاولات. وانا كنت ببقى مع ابويا يعني في المقاولات وفي الحاجات دي، عاصرت فيها شويه. والمقاولات ما كانتش بتكسب ولا ايه؟ تمام بتكسب، وانت شايفانا بنكسب حاجه من التمثيل يعني. بس انا حبيت يعني بحب التمثيل جدا من وانا صغير. فلقيتني مش حابب قوي شغله المقاولات وكده، وقلت عايز اقدم في معهد فنون مسرحيه، وكان ده نفسي من وانا صغير. فدخلت المعهد، وبعدين كانت خطوه ان انا اجي القاهره لوحدي. المفروض ان حياتي هتبدا تبقى حياه مستقره وليا عمل شغل ماشي بشكل كويس وكده، واسيب ده واجي القاهره محدش يعرفني خالص. اقدم في معهد واجر شقه اقعد فيها لوحدي واعيش بقى حياه العزوبيه، اكل وشرب ومش عارف ايه والحاجات دي كلها. والقرار نفسه صعب، ابعد عن اهلي وان انا عشان حاجه بحبها مجهوله يعني، فده طبعا تعب. ومقابلات الواحد كان بيروحها طبعا كتير جدا، ويفضل واقف بالساعات وفي الاخر ما يقابلش المخرج او ياخد صوره يعني. ايه ده انت عملت كده فعلا؟ طبعا ده انا قديم. طبعا رحت يعني مقابلات كتير في افلام ومسلسلات وكده، لغايه لما رحت مقابله الفيلم بتاع خيانه مشروعه، وكان في ناس كتير جدا، وصممت ان انا اقابل الاستاذ خالد يوسف، وشاف الصوره بتاعتي، وبعد كده بعتوا لي بعديها بفتره. وبعد كده بقى مقابلات برضو، رحت الاستاذ نور الشريف واخدني معاه في المسلسل، وبدات الدنيا بقى. بدات الكفاح. بدات الكفاح، ده كفاح حقيقي. كفاح ايه بس؟ طبعا كفاح. طيب بصفتك بقى مقاول وخبير في الموضوع ده، هل فعلا الدالي بيمثل قصه حياه عثمان احمد عثمان؟ انا ارفض. ترفض ايه؟ هو احنا قاعدين فين هنا في مجلس الشعب؟ هو ايه اللي ترفضه؟ بس الديكور لا
هو الشخصيه من خيال المؤلف تماما. يعني هو ممكن اكيد اخد حاجات في الشخصيه بتاعت سعد الدالي دي من الواقع، ممكن اخد من عثمان احمد عثمان حاجات من حد تاني، يعني ناس كتير كده، لغايه لما في النهايه وابداعات ليه شخصيه لغايه لما عمل الشكل بتاع سعد الدالي. لكن هو في حاجات طبعا مشتركه او شبه عثمان احمد عثمان عشان رجل اعمال ونفس الفتره الزمنيه اللي كان في البلد وكده يعني. تعتقد الدالي 3 اتأجل عرضه علشان كان بيحكي الأحداث في عصر مبارك؟ انا سمعت في قصتين. سمعت من مين؟ مش هقدر اقول، مش هقدر افسح عن مصادري. مبقاش فيها من دولة، ايه اللي انت بتعمله ده؟ السسبنس في المكان لازم اتماشى معاه. سمعت من مين؟ ريحني. ها لا، هو انا القصه المعروفه ان حصل مشكله في تسويق المسلسل مع التلفزيون على فلوس، حاجه زي كده، ده اللي انا كنت سامعه يعني عارفه. لكن في بعض الناس بتقول ان مسلسل الدالي كان ممنوع بامر ان هو ما يتعرضش في رمضان. مين بعض الناس دول بقى؟ اللي قالوا لي ولا اللي منعوا المسلسل؟ لا، اللي منعوا اكيد عارفينهم. مين بعض الناس اللي قالوا لك؟ لا، ناس صحابي، ناس يعني في الوسط الفني وعرفوا الاخبار دي فقالوا لي كده. وانا مايل ان ده ممكن يبقى هو الاصح يعني. ناصر انت برضه. طبعا يعني. ما استغربتش ان الفنان نور الشريف معلقش خالص على احداث الثوره؟ مش عارف، الاستاذ نور الشريف طبعا مثقف جدا والناس كلها كانت متوقعه ان هو يقول رايه وكده، بس انا عارف ان الاستاذ نور يعني بنته ربنا يخليها يا رب تعبانه شويه، فهو سافر معاها سافر معاها بره مصر في رحله علاج، فاعتقد ده اللي منعه ان هو يقدر يتكلم. انت عملت فيلمين مع خالد يوسف، خيانه مشروعه وكف القمر، وده لسه ما نزلش. تعتقد فعلا افلام خالد يوسف كانت بتتنبأ بالثوره؟ اعتقد، لانه هو مخرج صاحب فكر ومهتم بالبلد جدا، وكان ليه نشاطات سياسيه من هو في الجامعه وكده، فهو مش الموضوع عنده مش على بقى مخرج فعايز يتناول مواضيع يعمل بيها شعبيه او يخاطب بيها الناس بشكل تجاري، لكن هو مهموم بالموضوع ده. فاعتقد بس الناس بتقول ان خالد يوسف دايما بيبرز سيئات المجتمع المصري. لا مش سيئات، هو انا دلوقتي اصل الفن ده هو الفن بيعمل ايه؟ الفن يا اما ممكن يبقى ترفيهي يا اما بيبقى تثقيفي وتنويري للناس ومحرض الناس على ان هم يثوروا على الحاجات البايظه اللي موجوده في البلد. فلازم انا اسلط الضوء انا من خلال كل واحد من خلال دوره. يعني شخص عادي ممكن ينضم الحزب ويحاول يعمل مؤتمرات وينتقد الحكومه اللي موجوده. الفنان بينتقد ده وبيبقى دوره ايجابي اكتر من خلال الافلام اللي هو بيعملها، والافلام مؤثره جدا في الناس يعني بطريقه قويه جدا. فهو طبعا ما يجي يبرز المشاكل اللي موجوده في البلد، سواء بقى من فقر، من تعليم، من جهل، من اي حاجه، انا ما ببصلهاش من زاويه ان هو طب احنا نسكت بقى كلنا، ما حدش هيتكلم عن اي حاجه بايظه في البلد. بس هو ما بيطلعش الاوجه الايجابيه في البلد. اوكي، في ناس تانية بتطلع الاوجه الايجابيه. يعني ما في عندك سلبيات كتيره جدا، فالواحد لازم يتكلم عليه. انت بعد ما اشتغلت مع خالد يوسف اشتغلت مع المخرج يسري نصر الله. يسري نصر الله يقال عنه ان هو مخرج النخبه وافلامه بتخاطب النخبه دايما. لكن في احكي يا شهرزاد منى زكي قدمت مشاهد يمكن كانت جديده على منى زكي وجديده على جمهور منى زكي. تعتقد ان الفيلم ده قل من رصيد منى زكي عند جمهورها؟ لا خالص. الفيلم اتعرض لهجوم قبل ما ينزل. ليه؟ علشان المجتمع مثلا مش مستعد للمشاهد اللي اتقال انها موجوده في الفيلم؟ ما اعرفش بصراحه ليه الهجوم الفظيع جدا من التريلر بتاع الفيلم. وفي ناس كتير بتهيص وتقعد تتكلم. انا في واحده صحفيه كلمتني قعدت تكلمني على دوري في الفيلم. اوكي. وانت الدور كذا وادائك في الفيلم ما عجبنيش وكذا، واناقشها في حاجات لغايه لما قالت حاجه كده. قلت لها انت شفتي فيلم؟ قالت لي لا، بس واحده صاحبتي حكت لي. ففيلم يحكي يا شهرزاد ناس ما شافتوش، وفي ناس بتهيص وكله يقعد يكتب حاجات على الانترنت وكده. لكن الفيلم فيلم مهم جدا، واللي شاف الفيلم رجع في رايه اللي كان بيقوله. يعني بعد ما الفيلم نزل والناس شافته وفهمت ان مش زي ما الناس كانت متخيله، لان يسري نصر الله مخرج كبير جدا، والاستاذ وحيد حامد برضو مؤلف كبير جدا. فالناس دي مش محتاجه ان هي تعمل فيلم فيه مشهدين ورقصه عشان الناس تدخل لها افلام. دي ناس تعمل سينما بجد. فاكيد لو في اي حاجه في الفيلم ده اكيد ليها
معنى وموظفه ومحطوطه مظبوط. فيعني الكلام ده مش مظبوط، وما اعتقدش ان هي خسرت جمهور خالص. طلعت اشاعه ان انت واحمد حلمي اتخانقتوا بسبب فيلم احكي يا شهرزاد. سمعت انا الاشاعه دي، اشاعه مضحكه جدا طبعا. ليه مضحكه؟ ما حصلش طبعا، يعني ايام قبل الفيلم ما ينزل كمان طلعوا الاشاعه دي ونزلت كتير على الانترنت وقريتها في الجرايد، بس ما فيش خالص. ده احنا عملنا عرض للصحفيين قبل الفيلم ما ينزل والنقاد وكده، وكان احمد حلمي موجود ومنى زكي والاستاذ يسري، وكنت موجود، واول واحد هو بارك لي على الفيلم.